والله يا اخوان ان ذا المقطع لو يوصل 5000 like، والله العظيم يجي له PC واصوره vlog واوريكم اياه بعد. اهلا وسهلا يا جماعة الخير. طبعا اليوم راح تشوفون vlog خطير يخليها بكوش يا سلط. تقول ليش ما تقول؟ المهم مش هنا، تعال الحقني رويهم يا ابوي. طبعا يا عيال انا قلت لكم وصلوا 5000، والله لو ما وصلتوا حتى 100 like راح اودي لل PC. يا اخي يجنن، كتكوت ولا مش كتكوت. المهم يا اخوان الحين بنوريكم شو بنسوي بالطريق، وين بنروح وين بنجي. المهم يا اخوان انا كنت في الدمام، جيت الحسا اخذ سلط، فمن الحسا بننطلق على الرياض، بنسلم له ال PC وراح اصور لكم مقاطع متنوعة. هيا بنا يا اخوان الى السيارة. طبعا يا عيال صار لنا يمكن كم صار لنا ندور محطة؟ صار لنا يا اخوان يمكن والله ترى صدق صار لنا ساعة. اخوان الان وصلنا المحطة، راح نفطر، يمكن غير روهم المحطة يا زلط، روهم السيارة ذي. يا سلام، سلم سلم. قول ان شاء الله نحصل بس فوال. اتوقع فيه اصلا، انا ما اتوقع فيه. مطعم عقيله لتقديم الوجبات، دونية الربيع، شركة وجبتي المبروزه. اتوقع هذا، شوف صار ذا يمكن فوال ذا بروستد بيتزا فطائر. يا حبيبي نبي جلسه ارضية، نبي جلسه ارضية ولا يا تبي اهم شيء ناكل؟ والله انا اشوف لازم جلسه ارضية. طبعا يا اخوان الحين بنروح ننزل نشوف لنا شيء ناكل على الطريق، بعدها نكمل. شوف في هذا سلط وجبتي المميزة، نبغى مكان في جلسه ارضية، خلينا نروح ندور. طيب يا حبيبي شو اللي بخاري فضيلك هذا؟ وش فيه؟ هذا حق خط، تعال ما اخذنا دله، نسينا الدله، الله ينكبك يا سلط. هذاك شنو؟ هذا حق زينة، خلاص وين بتروح؟ ما لك الا البخاري. لا يا حبيبي بخاري الحين، تبي بخاري انت؟ انا ما ابي صراحة. يلا قوم. طبعا هذا اللي يقول عنه بيتزا الشكل 0 من 10 اعطيه، والله مش حلو، والله يقول حلو. هذا شنو؟ هذا هو جلسه ارضية، شو يبيع ذا؟ خلينا ندخل خلينا نشوف شو يبيع، ما ادري شنو هذا. اللحظة فوال. السلام عليكم. هذا اللي نبيك شكلنا صح؟ السلام عليكم. هذا كله باسم باكستاني ها؟ ما في بالعربي. طيب شنو؟ اوه هذا على اليسار وهنا عربي ها؟ وش ناخذ؟ شنو هذا فالهود؟ فالود فالود. في الحين غدا وفي دام. كله يدام؟ ما في حق فطور ها؟ لا ما في فطور الحين. شكله بخاري يا ولد الخالة. خلاص بخاري خلاص مرة واحدة. يلا شوف كم باقي على الطريق. باقي ساعتين و45 وبالاخير ايه بالاخير رحنا على البخاري ها؟ هذا بخاري والله مرات من الالاف. السلام عليكم. ها شكرا حبيبي شكرا. الحين اطلب منك خلينا نتفق على شيء. الفحم. ليش؟ السلام عليكم، كيف الحال؟ ابغى نص شوايه. اوف والله ضبطت، مو عشان نشبههم. طيب ايش تقول لي في النار؟ هو حط على الفحم، والله قلت له شوايه، والله ما قلت له على الفحم. احسن احسن. هيجي هنا طعمه غريب اصلا. تقول له هذا كله كلام هندي ها؟ يقول ايوه الحمد لله. تقييمك للمطعم يا سلط؟ 9.5 من 10. يعني جبك مرة ها؟ لا. شلون كذا؟ عشان الهنود كويسين. يابا تعاملهم جيد، كنا بيتكم. حتى شوف سلط شلون قاعد بشورت. صح. والبقالة ايه والله نروح بالسيارة بعيد يا ابوي. ها هذا مو نفس المحطة اللي جيناها ذيك اليوم، حتى يوم هنا غير ما زيت. يا ما قلب الموسيقي. هذا سلط ما يدك صورنا اثنيننا مع بعض، ما احس. يلا يلا يلا. السلام عليكم. شنو ناخذ اول، مشروبات ولا عربانة؟ عشان تحس انك عندك ارض واجد. والله احس ودي اسوي، ما في سيف. صدقت انت فعلا. شوف احنا اي بقالة ندخلها في السفر لازم يكون فيها كبوس، نلبسها لما نخلص نتركها. خلينا ندور كبوس اول شيء. دقيقة، سبايدر جيمر حصلناك. شو يقول سلط؟ شو؟ ما في احد من العرب عند باتمان حاط بس واحد سبايدر. يا رب نحصل جول بس. قرب بالله، تعال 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 يا وحش. هذه الدله، اي دله تجيك كذا اعرف انها ما تقعد يومين ما تخترب. كم سعرها؟ 70 easy. طب ناخذ اول شيء بطاطسات ولا مشروبات؟ متاكد اي شيء؟ هقول لك شفت ذا ال LED اللي تحت، ترى جبت نفسه حق تصوير. مش مهم السالفة. فضفضة في البقالة والله العظيم. وين الكروسونات؟ لو سمحت كروسون وين؟ لوزين وسوالف. كم واحد ناخذ؟ ناخذ 4، ترى مقاطع لوزين. سنكولا، طبعا ذا ال glitch اذا ما تعرف جيب واحد من الاخير يطلع حار. والله حسبته بارد. بس خلاص يا ابو، ترى بغلب ذا اول ما طلع صار حار. هي بنا، هي. سلام عليكم. مهند؟ من مهند؟ اوه، هو عرفت ال test، الاخ مهند. لا، انا هذاك. اوه صح، عرفتك. تعال، جد في احد اسمه مهند يشبهني ولا يشبه هذا؟ ولا بس كذا حذفت عشان تصيد اسمنا؟ لا، في واحد قبل يمكن سنتين ولا هذا احنا يوم جينا. سنتين اقول لك. آه، هذاك صح. الشهر اللي فات. ترى احنا جينا قبل يمكن 7 شهور، نفس المكان وصورنا بعد. wow، تاخرنا. الساعة كم؟ تخيسي صلت الساعة 1 يا حبيبي. شنو؟ يلا الحق. عليكم السلام، الحمد لله بخير. ايه، قاعد اصور vlog. تبغى تشوف؟ يقول يبي يدخل معنا في ال vlog. خل نروح له. انت ما تبي تطلع؟ السلام عليكم. في اسئله، الله يعافيك، سلام. في اسئله، شيء نبي اسئله وعليها جوائز. ما عندنا جواز. طيب، ابيك وش السؤال؟ السؤال. انا بساله وهو يجاوب. السلام عليكم. السلام. كيف حالك؟ من متى وخشمك عندك واذنك؟ شكلك تطقطق على خشمك بالسيارة. اكتب يا ركان finish او سلط. هيه والله شعور الشهرة جامد، الزبدة تحس انك مشهور وتبازل. لا، يقول سكتش سلط، شنو ذا؟ يقول سكتش، يعني الشيخ مكيف. يا سلام على السكتش هذا. في no way اللي صار هنا، no way. تفضل، اللي صار والله صار اكشن. طبعا الاكشن اللي صار من الضرنط اللي وراي، شلون فقع الكفر. ممتاز. ليش؟ عشان ما في عيش. المهم غيرنا الكفر، والكفر اللي غيرناه بعد في مسمار، يعني الشكوى لله. خلاص، الشكوى لله. طول العامل كيف ينظف رو ولا هيه. لا، بعد صار يتضربون، يقول انا على خاطر. ترى انا اشوف منطقي والله، بس والله سعر. شوف هو صديق. يا ربي، يا سلام يا سلام، ما شاء الله تبارك الله. طبعا انا بنهار نفسيا، والله والله بنهار، بس يلا يلا، الله يعوض. طبعا يا اخوان، تبون جمع موارد، تبي هذا يرسم عندك الباص، لا تنسى كودر كيف جمع موارد. يا ابوي والله ما اشيل، يا ابوي فضلك غسل يدي انا. يا يلا بس يلا، اقسم بالله ما صارت. يعني لو مخلي ال PC يروح شحن احسن لي، الكفر كل شوي. استخدموا كود يسل 6. اي. فهذه ضريبة تصوير، ما دفع لي فلوس يا اخوان، بس استخدموا كود عشان دفع. طبعا الان اللي يسوق مين؟ سلاتون. المفروض المايك RKF. لأنه ممكن صوتي ما يطلع. يطلع يطلع. يا اخوان، SL 6، يا اخوان SL 6، كود لازم shop SL 6، SL 6. لا. والله يا عيال الطريق اسطوري والله. شوف الاجواء. اي والله، هكر هكر، سبحان الخالق، كيف كذا؟ الله يسعد لي فهد فوق بس اللي يسلي بالطريق. الحمد لله يا اخوان، وصلنا الرياض بسلامه بعد عناء، ويا شيخ من والله من يعني يمكن الساعة 11 والله ماشيين، 11 و39، والآن الساعة 5 و42. ليش تأخرنا؟ والله صار، انتوا شفتوا شنو صار صح؟ شفتوا؟ طيب، والحين هنا زحمة الرياض مو طبيعية، وهم الزحمة روح غسل المرايا عشان يشوفون بوضوح. لا لا، هل بروح؟ ما اتوقع اروح لليوم لان تاخرنا مرة، فابي اصور مقاطع بكره بعد صلاة الجمعة ان شاء الله نسوي لها مفاجأة، بس فبالغالب راح تشوفون بقابل الشباب بعد، تشوفون بكره ان شاء الله. طويل طويل، بسوي لك suplex طويل. وين رقبتك؟ ما في رقبه يا ابوي. حي الله vlog، هذا vlog. صديقي، هلا. شكرا انك نزلت، والله حسيت بالراحه. ليش؟ شكرا نزلت لي يعني. إيه، تعرف دائما انزل مستواي اللي زيك، انا حسب طويل و190، بالاخير طلع طولي. اخوان، طبعا الحين احنا نبي يدخل المطعم ونفاجئ على طول. بجيب كذا، بدخل على ال PC، العيال سلط ريفن بيخرشونه، بعدين بيجي انا بعطيه ال PC، هو يمكن يجلط. تخيلوا ما في ردة فعل بالاخير. يا القهر. الحين هو ما يدري، الحين احنا لازم نتجسس. تعال تعال تعال، قرب قرب قرب. للحين ما جاوا، للحين ما جاوا. تخيل يجي من هنا يلعن منك. قاعد اشوف. اجلس اجلس اجلس. بصيح انا، بصيح ضحك. اختلف المقطع، طفل ما في PC خلاص. يا حيال، تخيلوا امشي ويعرفني من طولي، مع انه ما يبين اني طويل ترى في ال cam، يعني ما اتوقع انه يعرف اني طويل. كنا وصل الا صح، شوفوا لابس ثوب. انا بنجلط رسميا، والله بنجلط، اللي بيصير جلطه. انا خوفي اروح اجيب ال PC ويشوفني، فايش بسوي؟ طول لهم الطريق بمر من ذا الشارع اللي انتم تشوفونه الحين، بمر من ذا الشارع اروح من على اليمين، وبمر من هنا بروح عند سياره ورا سيارتي، سياره هناك الاكسنت البيض ما تبين ما تبين. طبعا يا اخوان الوضع مأساوي، تخيل نتنكب والله بلقم. هذا هنا هذا هنا. بس مايكك تكفخ فيه، تعال تعال تعال، نخاف ما يلقط. يبين، شفته دخل صغير. وين؟ ما اشوف الصغير، وين الصغير؟ احس هيه الجراءة صفر والله، جال صفر. يقول صلاة خفيف، يقول بنشق بنشق على 10 على 10 على 10. بدخل ايه، بدخل بشخصية كذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا حمودي معاك ال PC. يا ولد يا مهودي. قاعد مع اخوه. مع اخوه للحين؟ مع اخوه ولا مع مع اخوه مو مع صلاح. ترى ما يسمعونك حسابك. هم قاعد ما يدرون اصلا. اتوقع شنو الفكرة؟ يخلونه ياكل. بيسي جايبه مطعم. سلامات والله، سلامات حمود النتف، والله العظيم جننتني والله اني بس يستاهل والله، خلاني ضحكته الموت. ياسر الحين بروح يشيك. جاو شكله دخلوا صدق مستانس هو. يلا let's go، نصور من ورا. شو اخبارك؟ تعال تعال تعال. لا تصيح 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 حمودي، لا تصيح لا تصيح. ايش فيك؟ هو قاعد يصيح يوم شافك. هو هرب. شلون هرب؟ ايش فيك قاعد يصيح؟ ايش فيك؟ هذا قاعد ينفض لا يصير له شيء بس. تعال اقعد، تعال اقعد، تعال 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 تعال، اقعد اقعد اقعد. ايش فيك حمودي؟ كله يضحك كذا. تعال، ها جبت لك سلطة ولا ما جبت لك؟ انت قلت تبي تشوف سلطة صح؟ جبت لك سلطة وجيتك معاه. لا، يسوي كذا. ها شنو؟ لا لا. هذا مين طيب؟ هذا مين؟ ما تعرفه؟ ريفا. صح. انت عرفت يوم كنا قاعدين هنا؟ انا بس انا كنت والله لما مريت هنا من دقنك. عرفته من دقنه. ثاني شيء عرفتك من دقنك. من الشعر الخايس صح؟ إيه. عاد الحين لازم تصير محترف. تدري ما حسيت انه بنجي ولا كذا فجأة. لا، هذا اخوي قال اول بعد شهر، بعدين ولا ذا حصلته يمر من هنا. بالله انت يعني يعني انت عرفته؟ عرفته بس من دقنه. دقني مميز صح؟ مميز. واعترف بقع نزل وسوى صدق. انسحاب. يا ريتكم صورتوا اللقطة. قاعد يسوي نفسي اكل. لا، انا قلت له بالعافية، قلت قال له بالعافية وانسحب. لا انا شفته يرجع، انا حسبه هناك، انا طلع ليش سووا لي كذا. قول لهم شو يسوون الحين؟ like اشتراك. صوت قوي. like اشتراك. مشروع YouTuber كذا.